الشر عليكم. الله يسلمك. الله. ابو حسون ناخذ قصيدة. قصيدة من تهدأ الناس وتبدي كلها تنام اتذكرك. والله. وكنت ما ابكي على الميت وتكسر خاطر الكسرات اللي بشعرك. الله. من تهدأ الناس وتبدي كلها تنام اتذكرك. اتذكرك. الله. وكنت ما ابكي على الميت وتكسر خاطر الكسرات اللي بشعرك. مركز حتى يا سلام. الله يسلمك ابو لك. مركز حتى من تختار الهدوم اللي كنت ما اريدها وبالبيت اجمعها. يا جدمك انا عابر دقة قلبك اسمعها. الله الله الله. قالقني مثل طفله رادت لعبه بس قالوا لها انباعت، ودور وياك عن نقلاده شامرها وقلت لي انقطعت وضاعت. انا وظل نتذكرك ونشوي جفوفنا بجمرة جقارتنا، وشي يعبرني هاي الليلة شارعكم على نفس الطريق البيت مالتنا. الله. فرق بيناتنا يخوف. وشي يعبرني. وشي يعبرني هاي الليلة شارعكم على نفس الطريق البيت مالتنا. فرق بيناتنا يخوف، فرق الفاقدة عن ذيك المفرعة، وما نام إلا تشبقني، والناس التخون تغمض بسرعة. الله. شنو ربح بعلاقتنا؟ طيور برسم ساجنهم، خسارة بصف خسارة، جنايز الثوار ونفس العائلة كلهم. الله. خفت أكبر وتشمرني مثل ما تنشمر على الخاين الحلقة، ومتناقض عشت وياك فرحان وأدور دم على هدومي، جندي وما مصدق عبرة الطلقة. الله. متناقض عشت وياك فرحان وأدور دم على هدومي، جندي وما مصدق عبرة الطلقة. ونهاية فيلم قصتنا لازم روحي تقتلها، اكو موت ووراه تطلع الناس تحل مشاكلها. الله. وغلطان انت ما تدري، هي احسن قصيدة تعيش للشاعر يا هي المات وما مكملها. يا سلام. الله. الله يسلمكم. يا الله سلام. الله الله الله.